السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي لا باتيسري دو ميرا سكيكدا. وما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعلوا علامه الجرس باش يوصلكم كامل جديد نتاعي. اليوم راح ندير معكم بسكوي غولي خفيف وشي من الاخر، ما يجيش ناشف بزاف. هادو هما المقادير اللي نستحقهم. راح نبداو نعطيكم المقادير. عندي هنايا 5 حبات بيض، فصلت الصفر على البياض. وهنا عندي 150 غرام سكر، وعندي 130 غرام فارينة، وعندي رشة ملح وكاكاو اسود. هنايا بالطبع عندنا على كل بيضة 30 غرام سكر و30 غرام فارينة. وهنايا راح نستعمل الكاكاو الاسود، استعملت منه غير 20 غرام. 20 غرام نحيت 20 غرام من الفارينة واستبدلتهم بالكاكاو الاسود، حطيت منه غير 20 غرام باش ما ينشفليش هذاك البسكوي غولي تاعي. نتوما من الافضل تستعملوا الكاكاو البني. دوك نبداو مباشره مع طريقه التحضير. دركا راح نطلع البيض. قلنا هنايا درت بيض نتاع 5 حبات. فوالا راح نديرو نطلعو البياض، وباش نتفاداو انه البياض ما يطلعلناش، ولا دائما البيتخا نعقبوا عليه بسويتو بالخل، ولا باش نحيو هذاك لو غرا، ولا باش هذاك البلون دوف يطلع لنا. فوالا وراح نزيد رشه ملح. فوالا ونحطهم يطلعوا. فوالا بعد ما طلع بياض البيض راح نرجعه، وراح نضيف السكر على مرتين. هلا نقصته على مرتين هذه الكميه الاولى، ونرجعو يتبارد. دوك راح نزيد الكميه الثانيه نتاع السكر نكملها كامل، ونرجعو يتضرب بالخلاط حتى يطلع ليه هذاك الميرينغ وشكلو منقار العصفور. فوالا البنات خليت هذيك لا ميرينغ ضربت حوالي 5 دقائق. فوالا تشكل لنا هنايا باك دو وازو كما راكم تشوفوا. هاي لا ميرينغ. فوالا دركا هنايا راح نرجعو، نعاود ننزل الكميه هنا. دوك راح نرجع هذيك الخلاط. راح نبدا نضيف صفر البيض، على عدة مرات ماشي على دفعة واحدة. راح نشعل الخلاط. فوالا كما قلت لكم نحطوا الصفر على عدة دفعات.
فوالا البنات، الخليط اللي تحصلنا عليه فوالا ما طاح ما والو. كما قلت لكم نحطوه على عده دفعات هذاك الصفار بيض فوالا. وهنايا راح نجيب الصفايه، نجيب ريسيبيون خير نعقب فيه هذيك الفارينه والكاكاو لازم نعقبوهم مع بعض فوالا. درك هنايا البنات راح نحط الفارينه والكاكاو نديرهم على قسمين، ما نحطش كميه كامله حتى نخلط هذه مليح ونطلع من الفوق لتحت باش ما تهبط ليش. كاين بزاف بناتي يسقسيوني يقولوا لي لا جينواز انا ما تحطيش فيها لا خميره اما تطلع لك شيتو. نقول لكم هذاك البيض هو اللي راح يطلع لكم هذيك لا جينواز. جامي لا جينواز تكون فيها لا خميره باسكو هي اللي راح تفسد لكم هذيك لا جينواز. بالطبع باش تجيكم خفيفه باش تقولوا لي باش تخففها وتطلعها نو العظام كي تباطا مليح راح تجيك هذيك لا جينواز خفيفه اوتوماتيكمون حدها. وهذاك البيض هو اللي يطلع لك هذيك لا جينواز. هلا دوك نزيد نكمل الكميه الاخرى تاع الكاكاو والفارينه. نتوما من احسن تستعملوا الكاكاو البني خير هنا، وكل واحد واش يحب. انا نحب في الهادو نحب الكاكاو الاسود خير، يعطي مذاق مليح خير من البني. جينيرالمون الكاكاو الاسود يستعمل غير في الشوكولا ما يستعملش في لاباتيسري فوالا. كما قلت لكم طلعوه من الفوق لتحت فوالا البنات. درك حنكب الخليط نتاعي في البلاطو هذا. ننصحكم باللي بلاطو لو جور هذا يطيبوا على الكيف ما يحرقوا ما والو تجيك الحاجه هايله. دوك جبت انا البلاطو حطيت فيه بابي سولفوريزي ورق الطهي ولا نتوما تقدروا تحطوا فيه هذاك الطابي خصيص نتاع البسكوي غولي كل وحده واش عفوا واش متوفر عندها في البيت. انا دوك راح نكب الخليط فوالا في البلاطو. حاول ننزل الكميه كامله ودوك نوزعها على البلاطو كامل. ونحطو يطيب على 180 درجة جوست قيس ما ينشف برك ونخرجو فوالا. فوالا البنات بعد ما خرجت البسكوي غولي نشف ليه فوالا. راح نخليه شويه يبرد من بعد ندخلوه في الفريجيدير كيما هكا ما راحش نروليه
راح نحطو في الفريجيدير ليله كامله باش كي نروليه ما راحش يتكسر لي. خير ما نقايل نروليه اون سي جامي يتكسر لي ولا نو، جو بريفير نحطو في الفريغو ليله كامله. وهذه الطريقه جد ناجحه، ديجا راني جربته معكم في لا شارلوت لا فوا باسي وجربوها ما راحش تندموا عليها. درك انا راح نحطو يبرد لي في الفريغو وراح نبداو في الكريمه. درك البنات راح نديروا الكريمه، راح ندير كريمه سهله. وفي الفيديوهات السابقه كاين عده كريمات درتهم. هنا واش راح ندير جوست كريم شونتي راح نطلعها تاع بوزريب فقط. عندي هنايا كاس شونتي راح نضربو مع نصف كاس نتاع ماء. وعندي هنايا عطر الكراميل، هذا واش نسحق الكريمه. وانتم تقدروا ديروا كريم دبلومات، ديروا واش خلاف كاين لا موس كريم موسلين كيما تحبوا. فوالا انا خيرت هذه فقط باش يجيني خفيفه. وميم لا كريم شونتي راح تشرب لي هذاك البسكوي. كما قلت لكم روحوا شوفوا فقط الفيديوهات السابقه، راح تلقاو عده كريمات تقدروا تستعملوهم فيه نتاع لا شارلوت ونتاع في الكيكه نتاع الفواكه. ميم هذيك اللي درت فيها الكيك ديزاين هذيك لا غاناش وشوكولا. وتقدروا ديروا طلعوا فقط 200 غرام 200 غرام كريمه طازجه مع 100 غرام سكر، وتزيدوا لهم ملعقتين او 3 ملاعق نتاع شوكولاته الطلاء وانتي تحصلتي على كريمه سيداتي. هنايا رايحه نحط كريمه بودره الشونتيي عفوا. غنستعمل بيتران كالعاده. فوالا نحط شونتيي ورايحه نزيد نصف كاس نتاع الماء نحطهم بالخلاط يطلعوا. ودرك البنات راح نضيف شويه من عطر الكراميل. نتوما تحبوا اي عطر تحبوا تخليوه هكا فاني كما تحبوا. وننصحكم هادو لي زاروم ما تكتروش منهم باسكو راح يمرر لكم هذيك الكريمه. فوالا نرجعها تخلط لي. فوالا البنات بعد ما جبت البسكوي غولي من الفريغو. فوالا هنايا عندي هذه الكريمه اللي طلعتها بكري، وهنا عندي غاناش، وهنا عندي كاوكاو. هذه باش نديكوري. بون راح نجيب سباتول نبدا نخدم، ونجيب بانسو راح جوست شويه برك راح نشربو ابين برك. فوالا انا ديما الشاربات نطيبهم ندير 2 كيسان ماء وكاس سكر ونحط له شويه غوم تاع فاني. ندير كونتيتي كل ما نسحق نجبد. فوالا هكا فقط شويه. فوالا هنايا راح نحط شويه من الكريمه. ونحاول نوزعها على كامل البسكوي. فوالا نديرو طبقه لاباس بيها. كما راكم تشوفوا نتوما ديروا اي كريمه تحبوها، اي ذوق تحبوا شوكولا
كيما تحبوا. انا درت كراميل باسكو يتماشى بزاف مع الشوكولا. البنات بعد ما وزعت هذيك الكريمه على البسكوي كامل راح نبدا نروليه. بسم الله. فوالا هكا ونكمل. بسم الله. فوالا دوكا راح نحطوه في الفريغو يشد روحو شويه ونكملو لا ديكوراسيون نتاعو. دوكا البنات الكريمه اللي بقات لي فرغتها في لابوش دوي. هاي لا دوي اللي راح نستعملها. فوالا ملسه كامله وجايه مبلاطيه. فوالا وهذه الشوكولا هذه غاناش درت اون غاناش. فوالا حطيت 200 غرام شوكولا مع 100 غرام كريم فريش. راح نحط الكاوكاو هنايا باش ندير الشكل نتاعها على شكل فيغورو ونخلطو مليح. جاتني كميه كبيره ونشوف عني ميزاني. غنزيد كميه. نتوما واش تحبوا ديروا دي نوازيت ولا كما تحبوا. وانا دوك نروح نجبد البسكوي غولي من الفريغو. فوالا فوالا البنات بعد ما برد لي البسكوي عاود تخرجته. فوالا هاوليك راح نعاود نطبق هذا باش ندير فوقو الشوكولا. فوالا نرجع لو بسكوي نتاعي هنا. جا فريمون هشيش يهبل جا خفيف. راح نبدا نكب لا غاناش. بسم الله. نجيب لا سباتول ونوزع هذيك لا غاناش عليه كامل. ما قلت لكم نتوما التزيين اختياري، انا جوست وريت لكم. فوالا فوالا البنات بعد ما درت لها الشوكولا كامله. فوالا هنا راح نحي لها هادو طراف. فوالا فريمون جا هش على الكيف. شوفوا من الداخل كيفاش جا. راح نكمل هذه الناحيه تاني. فوالا راح ندير لها ديكور خفيف. هذيك لاكريم اللي بقات لي فوالا نحي هادو كيما راكم تشوف. هاد البلاطو شوفوا يدير لكم يخرج لكم بالك واحد هكيك بالك بلوس كو 15 مورسو. حتى نقيس لكم لي ديمونسيون تاعو ونقول لكم قداش.
نعدل هذه. هاوليك حنوزع هادو عليها شويه دي كونفليكس. فوالا انا نكمل الديكور نتاعها ونتلاقلو في صحن التقديم. فوالا في الريزلطا نتاع البسكوي رولي والوصفه نتاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وكنت خفيفه عليكم وفريمون جربوه. فريمون جا خفيف يهبل والبنه لا تقاوم. وما تنساوش كي تجربوا الوصفات نتاعي تراسلوني على صفحتي في الانستغرام والفيسبوك ولا باج فيسبوك لا باتيسري دمياء سكيكدا. وما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا رنة الجرس باش يوصلكم كامل الجديد نتاعي. سلام.